السلام عليكم les amis ديالي، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ مبروك عواشركم، العواشر ان شاء الله ديال شعبان ود رمضان، يدخل عليكم الله بالصحيحه والسلامة وطوال العمر يا ربي يا حبيبي، مبروك علينا الروا. المهم هاد النهار جيت نعاودكم واحد القصة على واحد البنت، ولكن اخوتي الله يسهل عليكم تفاعلوا لي مع القناه. انا راه شوفوا، انا راني القناة اصلا ما كنلوحش فيها كاع نهائيا، دابا راه تقريبا شي شهرين ما لحت شي فيديو. المهم تعاونوا معايا وشي تعاون مع شي، ديروا لي abonner، abonner بلا فلوس، تبعوني الا عجبتكم، ما عجبتكمش ما تبعونيش. المهم نعاود لكم واحد القصة على واحد البنت مجوجه بواحد الجدارمي، مجوجه بواحد الجدارمي. ومهم السيدة وقعت في مشاكل مع الوالدة ديالو، مع الام ديالو. صافي بقات شد ليا نقطع عليك، شد ليا نقطع عليك. واحد النهاريات ما عرفت شنو وقع، هو مشى للخدمة ديالو وهي العجوزة ديالها جات لعندها. المهم دابزت هي وعجوزتها، وقيل الله اعلم لا ترايشوا ولا ما نعرف، عيطوا له هو جا. المهم ما دار حتى حاجة لا لمرتو ولا حتى شي حاجه. مهم دمص القضيه دمصها هي هذيك. واحد النهار قال لها اجي لبسي الكسوة ديالي نشوف كي تجيك، تصوري بيها. قالت له اهاه. لبست الكسوة ديال gendarme، لبستها بالطربوش بالكرادات بكل شيء، صورها، خلات التصاور عنده، خلات التصاور عنده. صافي داكشي ولا زعما عادي، ما بقاو لا كيدابزو لا والو، عايشه مرا راجلها عادي. واحد النهار كيوقع عاوتاني مشكل مع مو، هو ما كانش، كيوقع المشكل مع مو، كتصدق دافعها هي في الدروج، كطيح مو كتهرس من رجلها، كطيح مو كتهرس من رجلها. واو هنايا القضية شي شوية غادي تكون مزيره. جا هو كيفاش امي كيفاش امي كيفاش امي، كيصيفطوها للحبس. مو قالت له والو، الا انت ما غدير لمرتك حتى حاجة انا غندير لها، انا ما غنسمح لهاش. صيفطوها، ضربت عليها عام د الحبس، ضربت عليها عام د الحبس. خرجات رجعت معاه، رجعت معاه، بقاو عايشين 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 عايشين. واحد النهار عاوتاني مشات لتركيا، هربت ومشات لتركيا، مشات لتركيا وتصورات مع البنات هكايا كيخرجوا، هادي كيخرجوا، وعيا فيها اجي ما تاجي وهي متوبه، اجي ما تاجي وهي متوبه. جات الساعة اللي جات تغنت هي وياه، تقاتلوا هي وياه، كيهزوا داك التصاور وكيديهم لل gendarme. قال لهم المراة تصورت لي بالكسوه. كيفاش المراة تصورت لي بالكسوه؟ كيجيو موراها كيديوها، كيديوها هي، كيديوه هو مع هي. قالت لهم هو اللي صورني. الساعة اللي داوها gendarme قالت لهم هو اللي صورني، هو اللي قال لي اجي نتصوروا انا وياك. داوها مسكينه، بقات كتطلع وتهبط للرباط مع داكشي ديال اللي كيكون ديال ما بين البوليس ما بين المخزن. المهم المخزن كامل كله كيكون عنده المخزن ديالو خاص به. بقات كتطلع وتهبط للرباط، داوها مسكينه شي 4 شهور ولا 5 شهور هي طالعه هابطة طالعه هابطة طالعه هابطة طالعه هابطة هي وياه. النهار اللي كيكون الحكام باش غتحكم، هي تحكمت 3 سنين وهو خرج براءة، يعني هو عمرو له ال dossier زوين. دابا راه رجع لخدمته، اصلا رجع لخدمته. مهم خرج، اول باش خرج بعدا طلقها، دفع لها طلاقها للحبس البوركايز، دفع لها الطلاق. السيدة مسكينه مرضات، بقات كتقاسي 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 معايا، كانت كتبغيه، كتقاسي، عندها معاه بنيته، كتعاني كتفكر كتقاسي. حتى جاوها الكواط، جاوها الكواط. بقات كتقول للموظفه عنقي تنفخ، كنتخنق، راني مريضه، راني كنموت، راني هادي راني هادي راني هادي. كيديوها للطبيب. كيديوها للطبيب، الله ينجينا وينجيكم، كيلقاو فيها المرض الخايب، كيلقاو فيها المرض الخايب. فهاد المرة اللي داوها للطبيب انا اصلا انا كنت في الحبس، داوها وعطاوني بلاصتها انا، مع انا كنت كنعس في واحد البيت في الفوقي وفيكساوني للسفلي، والسفلي داك البيت اللي فيه هي ما فيهش البلاصة، وجات الموظفة قالت لي نعسي في بلاصتها على ما تخرج وعطيها بلاصتها. قلت لها واخا. ساعة منين جيت انا باش نعطيها بلاصتها كان ربي فرج عليا، خرجت في استئناف قبل ما تجي هي كاع، حتى كنت خرجت انايا. صافي جابوها داروها في بيت بوحدها، داروها في بيت بوحدها بعدا في الفوقي في الحاجر، داروها في الحاجر باش ما تعاديش الناس. صافي شي شهر وهي في الحاجر، الحاجر هي بيت بوحدك، كيمدوا لها الماكلة بالكمامات، كي فهمتي يعني راه مرض خايب، الله يستر ينجينا وينجيكم. صافي السيدة مسكينه بقات كتعاني كتعاني كتبكي. معنا انا اصلا كانت صاحبتي كانت كتبقى تعاود لي عليه، انا كنبغيه، انا دار لي، انا هادي انا هادي، غير صوبني بالتصاور، امو هي السبب، امو كدير لنا السحور، امو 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 امو. واصلا خوتي والله القسم شي للراجل ملي ما كتكونش باغياك امو غير ما صافي غير تفارقي معاه، صافي ما بقات حلاوة. انا براسي وقع لي مشكل ما بين راجلي وما بين عائلة راجلي، ما كاينه بنه، ما كاين مذاق، ما كاين حلاوة الزواج، ما كاين حتى حاجة، ما كاين حتى حاجة. نلوح لكم هاد الفيديو سمحوا لي الا تفاعلتوا لي معاه نعاود لكم القصة ديالي انا وراجلي عاوتاني. انا راجلي محكوم ب10 سنين د الحبس. ايوا صافي السيدة مسكينه بقات عطاوها 3 سنين، بقات كتعاني كتعاني كتبكي يوميا وما حالتها ما كتفرحش. صافي السيدة جهلت. صافي دابا راه خرجات، نقصوا لها في هذا العفو هذا اللي خرجت فيه انا، اللي كنت لحت واحد الفيديو قيله ما ليحاش في اليوتيوب، داك الفيديو ليحا في تيك توك. خرجت انايا حتى هي خرجات، كانت مازال لها شي عام، شي عام وشي 4 شهور. ايوا مسكينه خرجات، الله يفاجيها عليها ويفاجيها على أمة محمد المسلمين. المهم اخوتي هذا الفيديو انا غنلوحو لكم في اليوتيوب، تفاعلوا لي مع القناة. اللي تفرج في هذا الفيديو تيكون ما كتخسروا حتى حاجه، ديروا لي j'aime، ديروا لي شي commentaire زويون، الله يسهل عليكم، الله يكبر بكم في هذه العواشر المباركة السعيدة عند الله. ومهم بحال والو انا نلوح هذا الفيديو وغنولي نلوح لكم فيديو قصتي انا مع راجلي، ولكن دابا غيولي طليقي.